السلام عليكم، مرحبا بكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جيتكم بهذا الماسك اللي راح ديروه ليلة العيد، راح يضوي لكم وجهكم ويبيضوا ويبهيه ويعني ينحي لكم كامل les problèmes وتصبحوا منورين ما شاء الله كي ال poupées ات. هذا الماسك حطيته مقبل في القناة ولقى اعجاب كبير ودار حاله وضجه في قناتي، وبزاف بزاف بزاف البنات اللي جربوه وعجبهم يعني وفادهم بزاف. يعني هذا الماسك راهو علاج لشحال من حاجة في la peau تاعك، يعني راح ينحي لك الاسمرار، راح ينحي لك الاسمرار اللي حول الفم، راح يوحد لك لون البشرة، ينحي لك الحبوب الخفيفة اللي في الوجه تاعك، ينحي لك كامل التصبغات البنات. وايضا راهو يعني ما يفيدش غير في الوجه، تقدري ديريه في يديك، ديريه في رجليك حاشاكم، ديريه ما بين الفخذين، في الابط، يعني المناطق اللي عندك الكحوليه فيهم، في الرقبة. والله يا البنات هذا الماسك راهو فعال فعال وغير بحبه تاع دوليبران، يعني ما فيه حتى شيء، حتى مكونات غالية ولا مكونات ما كانش. تقدروا دوكا اي وحده تشوف الفيديو تروح directement تطبقوا، parce que المكونات كامل على بالي باللي عندكم في الدار، يعني ما كانش وحده تقول لي ما عنديش هذا المكون في الدار. وهنا البنات عندنا هاد الدوليبران حبه فقط راح نحتاجوها. بالنسبة للبنات بزاف سقساوني قالوا لي est-ce que نقدروا نديروا دوليك، نقدروا نديروا باراسيتامول، نقدروا. شوفوا اي نوع عندكم يفي بالغرض، اي نوع عندكم واش توفر عندك حبيبتي، حتى هذاك اللي يرموه في الماء ويدير الكشكشه هذاك، المهم كامل يفيو بالغرض تقدروا ديروهم. هنا جبت le bol تاعي، درت حبه واحدة تاع الدوريبران. هنا البنات هذه الحبة راح ندير بها الوجهي واليديه، يعني هذا واش راح تكفيني. اما اذا كنتوا راح ديروا لل corps تاعكم، للرقبه، لليدين، للرجلين، كيما قلت لكم البلايص كامل في ظهرك وين عندك الاسمرار حبيبتي، زودي ديري زوج حبات ثلاثة على حسب واش راح تستعملي نتيا. وايضا البنات يعني راح تدوبلي كامل المقادير، فهمتوني؟ هنا حبيباتي درت هذيك الحبة تاع الدوليبران، ضفت عليها زوج ملاعق تاع مزهر. وهنا من الافضل يا البنات يكون عندك ما ورد، انا ما كانش عندي ما ورد درتها بمزهر، ولكن راح تعطي لكم نتيجة ولا اروع. هنا غير ما درتها في الماء في مزهر بدات تذوب الحبات تاعي، واللي تحب تدقها قبل ما تنحيها من الغلاف تاعها تدقها بكاش حاجة. هنا غير ندير لها كيما هكا باش تزرب تذوب لي في الماء، يعني غير بالقفا تاع المغرفه تاعي. شوفوا لي هنا بعد ما ذابت تماما هكا البنات راح نجيبوا المكون الاخر والاخير واللي هو المايزينا. هنا راح نحتاجوا زوج ملاعق تاع مايزينا. البنات كامل تعرفوا باللي المايزينا تبيض الوجه، ترطب وتفتح البشرة، تعالج الحبوب، راكم على بالكم باللي المايزينا فيها بزاف فوائد. انا هنا درت ملعقة الاولى، راح نحركها مليح حتى تذوب تماما مع الخليط تاعي. من بعد نزيد الملعقه الثانية باش نتحصلوا على خليط يعني القوام تاعو يكون شوية ثقيل، يعني ماشي ثقيل بزاف parce que المايزينا كيما تعرفوا لا كانت ثقيلة بزاف ما يمشي لكمش الماسك في وجهكم. البنات راني نزرب نمد لكم في المعلومات parce que الوقت قصير ونحب نفيدكم ونكون نقول لكم كامل المعلومات. هنا ضفت الملعقه الثانية تاع المايزينا. للامانة البنات اللي تحب تضيف ملعقة تاع واسمه يعني تعوض المايزينا، اللي عندها الحساسية من المايزينا ولا ما على باليش تعوضها بملعقة تاع حليب بودره هكا البنات. هنا راح نجيبوا ال pinceau وراح نطليو على البلاصة اللي حابين نبيضوها وتشوفوا الفرق يعني من اول استعمال. يعني مش نقول لكم لازم توابدوها وتستعملوها à chaque fois، هذه الوصفة بالذات يعني من اول استعمال راح تشوفوا الفرق تاعها. وايضا يا البنات ما عندها حتى اثار جانبيه، يعني ما راح تدير لك تهيج للبشره، ما راح تخرج لك حبوب، ما راح تدير لك حتى حاجة هكا البنات. هنا درت الطبقة الاولى، من بعد راح نزيد ندير طبقة ثانية، من بعد راح نخليها هي البنات تنشف حتى تنشف تماما، يعني من 5 دقائق 10 دقائق يعني على حسب la peau تاعك حتى تنشف مليح. شوفوا لي هنا البنات بعد ما نشفت مليح راح نجي ندير لها هكا حركات دائرية، يعني ما تروحوش تغسلوا يدكم direct هنا ولا الوجه تاعكم، ولا راح نفرك فرك خفيف، يعني ما تحكوا ما والو يا البنات، surtout في وجهكم ديروا بحركات دائريه من الاسفل للاعلى، من بعد باش تروحوا تغسلوا وجهكم ولا المنطقة اللي درتو فيها. يا انه لا حكيتو بالبزاف يا البنات راح تهيجوا البشرة تاعكم وراح تخرج لكم الحبوب، من بعد تحصلوها في الوصفة وتقولوا هي اللي خرجت لنا الحبوب. ونزيدكم يا البنات هذه الوصفة بالذات راهي تنحي لكم حتى الحروق تاع الشمس، يعني اللي عندهم حروق قديمة في وجههم تاع الشمس راهي راح تنحيها لهم. راح تقولوا لي شحال نستعملوها من مرة، انا قلت لكم يعني النتيجة راح تشوفوها من اول استعمال، لكن يعني من الاحسن انك تعاوديها مرة كل اسبوع، هكا راح تلاحظي الفرق يعني ويكون بمثابة علاج للبشرة تاعك. هكا البنات من بعدها نروحوا نغسلوا المنطقة اللي درنا لها. هاي لك البنات بعد ما غسلت يدي بالماء عادي، لا صابون لا والو، تغسلوا يديكم غير بالماء. من بعد تشوفوا الفرق يعني يا البنات، شوفوا لي la peau تاعك تعرفي تحسيها رطبة حنينة بيضة ما شاء الله. شوفوا لي انا درت على يد واحدة واليد الاخرى اللي ما درت لها، شوفوا لي الفرق، واحدة بياضت وواحدة مازلت هي هي. والله يا البنات غير نتيجة فورية. شوفوني نمسح بال papier قدامكم باش ما تقولوش درتي كاش كريمة ولا كاش pommade في يدك الاولى. شوفوا لي يعني فرق واضح من اول استعمال. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم، و bien sûr ما تنساوش j'aime و abonner للقناة و partage الفيديو maximum باش يستفادوا كامل الاخوات. ما بقى لي غير نقول لكم صحة سحوركم وسلام.